أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام
اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان
بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه